מפי גורמים דיפלומטיים ערביים על התוכנית הגדולה של המנהיג הגולה מוחמד דחלן. היא כבר זוכה לשם זמני בפני אלו שמדברים איתנו, היוזמה הערבית לביטחון עזה 2024. יש כמה שלבים לתוכנית הזו, העיקריים שבהם בשלב ראשון כוח ערבי שמגיע לרצועת עזה, יש בו כוחות ממצרים, ממרוקו ומירדן, יפעלו ברצועת עזה בתמיכה ובמימון של גורמי המפרץ, תמיכה של הליגה הערבית, כמובן גם בגיבוי של האמריקאים. גם הבריטים יודעים על התוכנית הזו. مفاجأة ما تفاجئتش. قوات مصرية أردنية مغربية اللي هم أشرف الأشراف. البيت ده طاهر. البيت ده طاهر. ده دول معتدلة. في حد معتدل أكتر من ملك المغرب؟ تخيل أبوه. يا نهار يعني كان يحط ميكروفونات وهو رئيس لجنة القدس عشان إسرائيل تبقى عارفة الحكاية. يخرب بيت كده. طبعا ده مشهد تافه بالنسبه الخدمات اللي قدمها العرش المغربي لاسرائيل، ده مشهد تافه. ايوه هم بيقدموا خدمات. كنت طلعت برضو على فيلم تسجيلي صغير كده بس ما لقيتش من كتر الهم. حقيقه مؤسسات لاولاد العم كبيره جدا داخل اراضينا المغربيه بتقدم مساعدات وزعت في دخلة رمضان. شفت فيلم كده دخلة رمضان ده حضراتكم كانت موزعة 24,000 وجبة وبتاع، يعني مساعدات كبيرة جدا جدا جدا. برضو كان شغل جامد جدا. فقوات والقوات المغربية بقى يعني عشرة، كان لسه أحدث ناس متدربين مع القوات الإسرائيلية. القوات المغربية أسبوعين عايشين واكلين شاربين نايمين مع بعض، تدريبات مشتركة. هو الأخ مش يتدرب مع أخوه؟ فقال لك مصريين واردنيين ومغاربه. تاني يا عبد الله، يمكن في واحد كان بيشرب سيجاره في البلكونه، مش عيب بعد الفطار. تاني يا عبد الله تاني. طبعا ده سيناريو خطير، وخطير ده لفظ دلع زي النكبه اللي بندلعها بنكسه كده. لان الناس دي مش داخله لحمايه غزه من اسرائيل، لا سمح الله، ولا داخله تحارب اسرائيل. الدول المختاره هي الدول المعتدله. دول داخلين يعملوا انقلاب على حكومة غزة. دي المبادرة العربية لإنقاذ غزة عشان غزة تبقى زينا كلنا. شفت ان احنا عايشين ازاي في جمال في مصر والأردن والمغرب؟ شفت الحياة جميلة؟ شفت التقدم نتيجة التطبيع ونتيجة العلاقات الدافئة جدا؟ خدت بالك من جدا دي؟ يعني خدت كده. فشفت احنا ازاي بقينا جمال. احنا عايزين نضم غزة بقى. بنت المشاكسة دي التي لا تريد ان تنحني، لا تريد ان تغتصب كما اغتصبنا جميعا، ومسببه لنا ازمة كلنا، مش عارفين نعيش يا اخي، عشان يضغطوا على حكومة غزة انها تقبل. بالبلدي عايزين نعمل انقلاب بقوات عربية ودعم مالي خليجي. طبعا الخليج عنده ايه غير الفلوس يقدمها؟ الامارات والسعودية تدفع ومصر والاردن والمغرب يحاربوا. ده السيناريو المخابراتي، المبادرة العربية لحماية غزة اللي قدموها العرب واللي امريكا موافقة عليها. وده اللي بيتكلم عنه باروخ يديد، والاعلام العبري بيتحدث عن الخطة العربية واللي هتدخل رفح. الجنود العرب طبقا لتلك الخطة يدخلوا رفح بدل القوات الإسرائيلية.